هذا الجزء الثاني اللي انا تألمت وجيه وكنبكي، لا اله الا الله محمد رسول الله. هذا الجزء الثاني من الحلقة، من الفيديو اللي انا سجلت لكم، اللي قلعنا وزينا هاد الناس هادو. بغينا كلالا الله يشافيكم. انا اللي انا داخل، انا ما بقيتش عارف اش نقول لكم والله، يعني لا اله الا الله محمد رسول الله. شفت هاد المعاناة ديال هاد الناس، شوف الحالة كيفاش دايرة. شحال صورتي فاش هبطتي؟ شحال صورتي ديال الفلوس؟ الفلوس شي 1000 فرانك. 1000 فرانك اللي صورتي. تخيلوا معايا 8 كيلومتر اللي ضربنا دابا ديال الجبال، والجبال الواعره يعني. وشوف هاد الناس فين ساكنين، راه ساكنين في الجبل اللي الفوق، يعني راه الدار فينا هي الفوق. انا والله الا بكيت، يعني ما وصلت هاد الناس حتى بكيت. علاش ما كل واحد يساهم؟ كل واحد جاي، الناس خاويين، انا لقيتهم في الطريق طوموبيلات جايين خاويين. علاش ما يهزوش هاد الناس هادو؟ علاش ما نديروش الخير؟ هاد الدولة دارت لينا الطريق، ها هي الطريق جاية حتى لهاد الجبال هادو، يعني شوف الجبال وجاية ليهم الطريق. اش بغينا؟ بقى لينا غير حنا المواطنين نديروا ايد في يد ونتعاونوا مع بحال هاد الناس هادو. يعني لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ملي كتبغي تولدي يا لاله كيفاش كتولدي؟ عادية. ولا وقع لك شي مشكل؟ نموت. ما عندكش، ما كاينش اللي يعتقك ولا كاين اللي اش كتوكلوا الوليدات دابا؟ اش غادي بالعشاء للدراري؟ شنو هو العشاء اللي غاديين به؟ خبز واتاي هو اللي غاديين به. لا حول ولا قوة. الله يكون معاكم والله، يعني الله يكون معاكم. هذا هو اللي قدرت نقوله. يعني شوفوا من هاد الناس الطوموبيلات كيبداو دايزين خاويين عباد الله، ولقينا واحد الراجل وواحد الطفلة صغيرة حتى هي، شوفوا على حالها كيفاش دايرة. لا اله الا الله اخويا، لا اله الا الله. هذا هو حال الضعيف مسكين، هذا هو حاله، هذا هو الدور ديال زين الدين. ان شو مسكينه، شنو عندك؟ هذا كيس تما، وما لقيتيش باش تعالجيه ولا؟ ما كاينش. اشنو؟ نفتحو. خاصك باش تفتحي. ولكن ما كاين. لا اله الا الله. عطيني التليفون ديالك. شوفوا هاد السيدة هادي خاصها باش تفتح، يعني هادي منادات، يعني ما فيهاش بروتوكول ولا فيها شي حاجة. المراة نمشي عند الراجل وتتصلوا بيا الا كان شي محسن غادي يساعدكم في سبيل الله. الله يشافيك. يلا كنتمنى ان شاء الله يا ربي تنزل الرحمة في قلوب كاع المسلمين. بغيت الناس يتحركوا، بغيتهم يديروا بحال هادشي اللي كندير انا ونناضلوا باش نتعاونوا مع بحال هاد الناس هادو. واللي قسم الله راني غادي نساعدهم، ساعدوا حتى نتوما بحال هكا باش ان شاء الله نديروا في ايد ونحاولوا هاد الناس، نحاولوا واخا ندخلوا لهم غير الفرحة عادية الولد ولا جوج. الله يجيب الشفاء للجميع يا رب.